السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد من حساب نهاية الدوال اللوغاريتمية. نتمنى أن السلسلة الأولى نالت الإعجاب ديالكم وحفظتو شوية العلاقات وكان النيفو ديال لي ليميت شوية في المتناول. دونك كيما وعدتكم غيكون سلسلة أخرى فيها تقريبا شي 14 نهاية، ويكونوا نهايات شوية قاصحين، غيكون فيهم دي زاستوس جداد، طريقة تقنيات جداد، طريقة الخدمة جديدة. دونك نتمنى أنكم تنتبهوا معنا في هذا الفيديو هذا مزيان. اول حاجه نذكركم انكم تاخذوا في لا ديسكريبسيون غتلقاو لا سيري نيميرو 2، وغتلقاو في لي فيديو اللي سابقين واحد التقنيات خاصه بالنهايات او نهايات هامه اللي خصنا نرد لهم البال. دونك مرحبا بكم مره اخرى وجمعه مباركه. دونك لا سيري عندي فيها تقريبا 14 نهايه، دونك نحاولوا نخدموا هاد 14 نهايه ونشوفوا شنو عطاتني. دونك اول نهايه عندي، اول نهايه قال لك غنحسبوا الليميت في بلوس لانفيني ديال واحد ناقص ان دو اكس على 3 زائد ان اكس. دونك غنبدا لكم شنو هي اول حاجه قلنا نركزوا ليها البال اللي خصنا نكونوا عارفينها في لي ليميت، اللي هي لي فورم انديتيرميني، الاشكال المحدده، لي فورم انديتيرميني الاشكال الغير محدده، والنهايات المرجعيه ديال الالات. نتمنى كلكم تكونوا حفظتوهم، واللي ما حفظهمش يحط الملخص حدا وبدا يجاوب على التمارين. دونك اول حاجه راه عوضنا الان دو اكس بلس لانفيني، راه بلس لانفيني مع الموان غير يعني ولا انفيني. دونك موان انفيني على ليميت بلس لانفيني بلس لانفيني بلس 3 بلس انفيني بلس لانفيني موان لانفيني سي اون فورم انديتيرميني. دونك فورم انديتيرميني خصني نحاول ندير شي حاجه. دونك شنو غيكون عندي؟ شنو عندي جمع الالات؟ دونك ما عنديش اكس باش نعمل بها ولا شي حاجه. دونك شنو غندير؟ نعمل بالالات اكس وانتبهوا معايا. دونك هي ليميت بلس لانفيني ديال واحد الان دو اكس عامل واحد على الان دو اكس ناقص واحد مقسوم على الان دو اكس 3 على الان دو اكس زائد واحد. غنختزل الان دو اكس، دونك هي ليميت بلس لانفيني ديال واحد على الان دو اكس ناقص واحد على 3 على الان دو اكس زائد واحد. دونك حنا تنعرفو ليميت بلس لانفيني ديال الان دو اكس تساوي لنا بلس لانفيني. دونك ليميت بلس لانفيني ديال الان هي بلس لانفيني واحد على بلس لانفيني، دونك هاد النهايه غتعطيني زيرو، وهاد النهايه هادي حتى هي غتعطيني زيرو. زيرو ونبقى ناقص واحد على واحد، دونك النهايه غتساوي ناقص واحد. ما نساوش التعليل عفاكم، لان ليميت بلس لانفيني ديال الان دو اكس يساوي بلس لانفيني، والمقلوب ديالها ليميت بلس لانفيني ديال واحد على الان دو اكس تساوي ليها صفر. دونك هذا هو التعليل. نفس النهايه ولكن عطاوها لنا في زيرو بلس ليميت زيرو بلس ديال الان دو اكس على واحد ناقص الان دو اكس عفوا على 3 زائد الان دو اكس. دونك شنو غندير؟ غنعمل بالان دو اكس، دونك هي ليميت زيرو بلس الان دو اكس عامل واحد على الان دو اكس. لاحظتوا معايا نفس الخدمه، علاش؟ حيت حنا عارف الان دو اكس بلس لانفيني راه بلس لانفيني، والان دو اكس زيرو بلس موان لانفيني. الا قسمت على الان دو اكس داك العدد غيعطيني كامل زيرو، دونك ما عنديش مشكل. هنا الان دو اكس عامل 3 على الان دو اكس زائد واحد، غيمشي ليا الان. دونك غتعطيني هي الليميت اكس يقول زيرو بلس ديال واحد على الان دو اكس ناقص واحد على واحد على الان دو اكس زائد واحد. دونك شنو هي الليميت عفاكم في زيرو بلس ديال الان دو اكس؟ سي موان لانفيني، وهذه موان لانفيني كامله واحد على موان لانفيني تعطي زيرو، واحد على الاولى 3 عفوا على موان لانفيني تعطيني زيرو. دونك الليميت ديالي ناقص واحد على واحد، دونك غتعطيني هي ناقص واحد. ما نساوش التعليل، لان الليميت في زيرو بلس ديال الان دو اكس تعطيني موان لانفيني، والليميت زيرو بلس ديال الان دو اكس واحد على الان دو اكس يعني المقلوب واحد على موان لانفيني سي زيرو. دونك هذا عطاتني ناقص واحد، وهذه واحد يعني هي ليميت ناقص واحد. نمشيو للنهايه رقم جوج. النهايه رقم جوج هي تعطيني ليميت في بلس لانفيني ديال اكس زائد الان دو اكس على
اكس ناقص الان. دونك هنا عندي الليميت في بلوس لانفيني. دونك نرد البال، الليميت في بلوس لانفيني ديما نحاولو في لانفيني اولا في زيرو بلس نقلب على زيرو باش شكون يعطيني زيرو باش نبدا من داك النهايه. دونك حنا في الليميت في زيرو في البلوس لانفيني شكون اللي تنعرف واش يعطيني زيرو؟ الان دو اكس على اكس. دونك خصنا نقلب على الان دو اكس على اكس اولا الان دو اكس على اكس اس ان. دونك شنو غتعطيني هنا؟ غنعمل اكس الفوق والتحت هي ليميت بلوس لانفيني اكس عامل واحد زائد الان دو اكس. ما عنديش شي حاجه تنقسم عليها، دونك شي حاجه بغينا نعمل بها دونك ما عنديش غنقسم عليها اكس على اكس. دونك مشات ليا هادي ما عنديش بقى هي ليميت بلوس لانفيني ديال واحد زائد الان دو اكس على اكس على واحد ناقص الان دو اكس على اكس. دونك ليميت بلوس لانفيني ديال الان دو اكس على اكس هي شحال؟ سي زيرو. الان دو اكس على اكس بلوس لانفيني سي زيرو. دونك كيما قلت لكم تنحاولوا نقلبوا على القيمه اللي تعطيني صفر او على النهايه اللي تعطيني صفر. تبقى لي واحد على واحد دونك هي واحد. ما نساوش التعليل راه باين هو هذا اللي درنا في السطر هنايا اللي يعطيني صفر. دونك نمشيو للنهايه، نفس النهايه عطاوني قال لك في زيرو بلس. دونك زيرو بلس ديال اش؟ ديال اكس زائد الان دو اكس على اكس ناقص الان دو اكس. دونك نحاول. دونك شنو غندير هنا؟ عملت باكس. علاش عملت اكس؟ باش نحصل على الان دو اكس على اكس بلس لانفيني يعطيني زيرو. دابا خصني نقلب باش نعمل باش يعطيني في زيرو بلس صفر. دونك هنا عندي اكس مع الان دو اكس. خصنا نعرفوا اكس الان دو اكس. ما عنديش كي تندير لها هنا. شنو غادي ندير؟ غنحاول نعمل بالالان. شنو يعطيني؟ هي الليميت زيرو بلس ديال اكس الان دو اكس عامل لي اكس على الان دو اكس زائد واحد على الان دو اكس عامل لإكس على الان دو اكس ناقص واحد. غنمشي الان مع الان دونك غتعطيني ليميت في زيرو بلس ديال اكس على الان دو اكس زائد واحد على اكس على الان دو اكس ناقص واحد. دونك اللي مشى خدا النهايات ولا التقنيات النهايات او النهايات الهامه اللي عطيتكم في الملخص اللي حطيته في الديسكريبسيون الفيديوهات اللي فات غيلقى هاد النهايات شحال تتساوي؟ غيلقاها تتساوي صفر. وعلاش؟ انا نقول لكم علاش. هاد النهايه هادي تتساوي ليا صفر حتى هادي تتساوي صفر. دونك علاش؟ حنا نضربوا عليها ما كاينش مشكل. دونك شنو عندي انا؟ الليميت نديرو التعليل بان الليميت زيرو بلس ديال اكس غيعطيني زيرو والليميت زيرو بلس ديال الان دو اكس غيعطيني موال انفيني. اذا الليميت زيرو بلس ديال اكس على الان دو اكس شحال غيعطيني؟ غيعطي زيرو. حط زيرو على الانفيني راه هو زيرو. متفقين؟ الشكل محدد. دونك هنا انا قلبت في الزيرو. دونك عقلوا معايا اللي تتعطيني القسمه في الان دو اكس مع اكس راه اكس على الان دو اكس ماشي بحال بلس لانفيني الان دو اكس على اكس اللي تعطيني زيرو. دونك نردو ليها البال تبقى ليا واحد على ناقص واحد يعني القيمه ديال النهايه هي ناقص واحد. نمشيو للنهايه رقم 3. النهايه رقم 3 اللي هي الليميت في بلس لانفيني ديال الان ديال واحد زائد اكس على اكس. دونك كاين جوج طرق. الطريقه السهله بالنسبه ليا هي تغيير وتغيير خصنا نعرفوا كي نخدموا بها. دونك شنو هو التغيير والتغيير اللي عندي؟ هو الالان ديال هادشي اللي داخل. هادشي اللي داخل هو اللي برزنا حنا تنعرفوا الالان ديال اكس غنوضع اكس كبيره اولا تي اولا كالي بغيتو تساوي اكس بلس 1. دونك اكس صغيره شنو غتساوي ليا؟ غنتي ديالنا نحلوا على اكس موازن سي اكس طونفير بلس لانفيني الوغ اكس كبيره طونفير اش. دونك ها انا شونجمون فاريابل اللي درت هو هذا هو اللي غنعوض فيه ولا غنجبد له كلشي. الا كانت اكس طونفير بلس لانفيني بلس لانفيني زائد واحد هي بلس لانفيني. دونك اكس كبيره غتكون طونفير بلس لانفيني. دونك شنو الليميت ديالي اش غتولي ليا؟ دونك اكس كبيره طونفير بلس لانفيني ديال الان ديال اكس كبيره اكس صغيره شكون هي؟ اكس كبيره ناقص واحد. دونك اكس موازن. دونك اش غادي ندير؟ سواء نقسم من فوق لتحت على اكس مكاينش مشكل الان دو اكس على اكس اكس موان زائد على اكس. دونك نشوف كل وحده شنو غتعطيني. هاد النهايه هادي غتعطيني زيرو حيت غنعرف بلس لانفيني. وهاد النهايه هادي حدوديه على حدوديه حدوديه على حدوديه اكس على اكس
غتعطيني واحد. ديما الحدوديه على الحدوديه ناخذ اكبر اس على اكبر اس. دونك 0 على 1 هي شحال؟ تعطينا قيمه النهايه 0، لان ليميت بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال الف دو اكس على اكس تساوي 0، والليميت بلوس لانفيني ديال اكس كبيره، عفوا اكس كبيره ديال ديال اكس درناها بقات لي اكس موان 1 على اكس تعطيني واحد. اكبر اس على اكبر اس عندي حدوديه على حدوديه، وفي الاخر غنجي نقول ليه اذا داك النهايه اللي عطاني رجع للاصل ديالي ليميت بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال الان ديال اكس زائد 1 على اكس. دونك هذه هي القيمه النهايه. نديرو بتغيير متغير، نقدروا نديرو بلا تغيير متغير، نعملو داخل الان باكس غتكون طويله شي شويه. تغيير متغير ليوتيليتي ديالو انه تيحول لي واحد النهايه اللي تكون صعيبه. النهايه مبسطه انا نقدر نخدمها، هي تحولت لي من الان ديال 1 زائد اكس تحول لي الان ديال اكس، شي حاجه اللي بسيطه نقاد. دونك نمشيو للنهايه رقم 4. شنو هي النهايه رقم 4؟ تقريبا نفس الشيء. دونك ليميت نهايه رقم 4. دونك هي ليميت بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال الان ديال اكس ناقص 1 على اكس زائد 3. حتى هي بنفس الطريقه نديرو تغيير متغير ونشوفو شنو غيعطينا. تغيير متغير اللي غنديرو اون بوز تي نضع تي شنو هي؟ اولا اكس كبيره ما كاينش مشكل، اكس موان 1 نبقاو نسميوها اكس كبيره ما كاينش مشكل. دونك اكس صغيره غتساوي ليا هي اكس كبيره بلوس 1. صافي. دونك الا كانت اكس طونفير بلوس لانفيني هنا غنعوض اكس كبيره طون اكس صغيره طونفير بلوس لانفيني، اكس كبيره بلوس لانفيني ناقص 1 راه هي بلوس لانفيني. دونك اكس كبيره طونفير بلوس لانفيني. دونك شنو غتعطيني الليميت عافاكم؟ هي الليميت اكس كبيره طونفير بلوس لانفيني ديال الان ديال اكس كبيره اكس صغيره شكون هي؟ اكس بلوس 1 اكس بلوس 1 زائد 3. دونك غتعطيني هي الليميت اكس كبيره طونفير بلوس لانفيني ديال الان ديال اكس على اكس بلوس 4. نفس الطريقه ديال ال ناقص 1 ولا ناقص زائد 4. دونك غنقسم على اكس الفوق والتحت. قبيله قسمت على اكس الفوق والتحت، انا غندير حاجه وحده اخرى باش نعرف نخدمو بحاجه اخرى. غنعمل اكس لتحت ليميت بلوس لانفيني ديال الان ديال اكس، نعملو اكس لتحت هي 1 زائد 4 على اكس. غنفرق هاد الجوج هادو. دونك غتعطيني ليميت اكس كبيره طونفير بلوس لانفيني ديال الان ديال اكس على اكس مضروبه بين شنو نضرب 1 على 1 زائد 4 على اكس. دونك فاش تساوي بلوس لانفيني تتساوي صفر، هذه بلوس لانفيني حتى هي تتساوي صفر. 1 على 1 اللي غيعطيني شحال؟ 1. ونجي في الاخر اذا ليميت اكس طونفير بلوس لانفيني ديال الان ديال اكس موان 1 على اكس بلوس 3 ايكالا 1. دونك هذه هي القيمه ايكالا 0 عفوا ماشي 1. هذه 1 في 0 هي 0 نعتبر غيعطيني 0. نمشيو للنهايه رقم 5. النهايه رقم 5 حتى هي تقريبا بنفس الطريقه نخدموها. هذه حتى هي طريقه اخرى اللي قلنا ديال التعميد، قلنا بلاش فونشمون فاريال نخدموها ما كاينش مشكل باش تكون استفاده في جميع الحالات. دونك غنشوفو النهايه رقم 5 شنو عطاوني، اللي هي ليميت اكس يقول بلوس لانفيني ديال الان ديال اكس بلوس 2 على اكس أس 2. دونك درنا شونجمون دو فاريابل ياك فهمناه بجوج نهايات. دابا نديرو طريقه اخرى كيما قلت لكم قبيله في هذه الثالثه والرابعه نقدروا نعملو باكس داخل الان نطبقوها هنايا وديجا درتها في الفيديو اللي فات. دونك ليميت بلوس لانفيني ديال الان اكس عامل لواحد زائد جوج على اكس. طيب عملت الان في اكس تعطيني اكس عامل لي واحد هنا بقى واحد هنا جوج على اكس على اكس أس 2. دونك شنو تعطيني هنا؟ عندي جوج الان ديال ا فوا بي هي الان دو ا بلس الان دو بي هي العمليه الان اللي درناو في الجزء الاول او لا في الفيديو الاولاني هي الان دو اكس زائد الان
ديال 1 زائد 2 على إكس، على إكس أس 2. دونك شنو غندير؟ هاد إكس أس 2 نقسمها على هنا ولا هنا. دونك هي الليميت بلوس لانفيني ديال ألان ديال إكس على إكس زائد ألان ديال 1 زائد 2 على إكس على إكس أس 2. نقدرو نخليوها هكا ولا نقدرو نبسطوها، ما كاينش مشكل. ليميت بلوس لانفيني ديال ألان دو إكس على إكس زائد 1 على إكس أس 2. نقدر نديرها هكا نضربها في الألان ديال 1 زائد 2 على إكس. دونك نشوفو كل حاجة شنو غادي تعطيني. هادي غتعطيني صفر، هادي 1 على بلوس لانفيني هي صفر، هادشي اللي داخل وجوج على بلوس لانفيني حتى هو صفر، ألان ديال 1 صفر، يعني هادي كاملة غتعطيني صفر، كلشي عطاني شحال؟ صفر، يعني النهاية ديالي في الآخر شحال عطاتني؟ صفر. وما نساوش التعليل ليميت بلوس لانفيني ديال ألان ديال إكس بلوس 2 على إكس أس 2 تساوي صفر. حتى اللي ما بغاش يقادها هنايا الخديه ردهم ضرب، يبقى أنا هادي غتعطيني صفر، ألان د 1 صفر، صفر على بلوس لانفيني حتى هي صفر، حتى هادي صفر، مكاينش المشكل. دونك هادي هي النهاية رقم 5. نمشيو للنهاية رقم 6. النهاية رقم 6 دونك هي الليميت في موال لانفيني ديال الألان ديال إكس أس 2 زائد إكس زائد 1 على إكس أس 2. دونك شنو غتعطينا؟ تكون آخر نهاية في هذا الفيديو هذا، وندوزو للجزء الثاني إن شاء الله. دونك شنو غندير؟ الليميت عندي أول حاجة في موال لانفيني، دونك خصني ندير شي حاجة نضرب بلوس لانفيني. كاين طريقة تغيير المتغير، نضع إكس هي موال إكس تعطي طرد ليا موال لانفيني، وكنخدموها بلا تغيير المتغير. غنعمل داخل ألان بإكس أس 2 أكبر أس، دونك غتعطيني ليميت في موال لانفيني ديال ألان ديال إكس أس 2 فاكتور ديال 1 بلوس إكس سور إكس كاري بلوس 1 سور إكس كاري، دونك سور لو تو سور إكس كاري. دونك هي هذيك ما غلطتش فيها، ناقص سور إكس ماشي سور إكس كاري. زيد دونك الألان ديال أ فوا بي هي الألان دو أ بلس الألان دو بي. درنا بحال دابا، دونك غتعطيني الليميت في موال لانفيني ديال الألان ديال إكس أس 2 على إكس زائد الألان ديال 1 زائد إكس 1 على إكس زائد 1 على إكس أس 2، كلشي مقسوم على إكس. غنفرقو المقام نجيب هذا لهنا نجيب هذا لهنا. دونك هي الليميت إكس يؤول موال لانفيني ديال ألان ديال إكس أس 2 على إكس زائد الألان ديال 1 زائد 1 على إكس زائد 1 على إكس أس 2 على إكس. دونك هنا هاد الطرف هذا كامل ما عندي ما يخسر ليا والو، حيت هادي غتعطيني زيرو، هادي حتى هي غتعطيني زيرو، غيبقى الألان د 1 زيرو، زيرو على لانفيني زيرو، دونك هادي كاملة غتعطيني زيرو، ما كاينش فيها مشكل. دونك ها فين يبقى لي؟ دونك كاين دو ميثود. هنا ناخدو البال واحد القاعدة والله كنعطيها لكم في الملخص وتلقاوها في الملخص الأولاني، ملاحظات هامة. دونك الألان ديال إكس لكل أس 2 تتساوي هي جوج الألان ديال لا فالور ابسوليت إكس قيمة مطلقة إكس، حيت أنا إكس مجهول عندي. دونك هاد القواعد اللي كنا تنطبقوهم على أ و بي اللي هما أعداد موجبة، دونك هنا ماشي أعداد موجبة. دونك شنو غتعطيني هنايا؟ هي الليميت إكس يؤول موال لانفيني ديال جوج الألان ديال القيمة المطلقة ديال إكس على إكس زائد هنا نحاول نخليو هادشي هذا غيتكتب حتى الاخر ونعطيو ريزولطا فينال على إكس أس 2 على إكس. القيمة المطلقة د إكس غتساوي ليا القيمة المطلقة د إكس غتساوي شحال؟ ناقص إكس. علاش؟ حيت إكس يؤول لاش؟ الموال لانفيني. دونك كتبقى لي النهاية ديالي هي الليميت إكس يؤول الموال لانفيني ديال جوج ألان ديال ناقص إكس على إكس زائد الألان ديال 1 زائد 1 على إكس زائد 1 على إكس أس 2 على إكس. وهادشي كامل غيعطيني صفر. علاش؟ ديجا شرحنا هادو، قلنا هادي غتعطيني صفر،
وهذه تعطيني صفر. دونك الان واحد هي صفر، صفر على بلس لانفيني صفر. هنا الا ضربنا في ناقص هنايا وهنا باش تعطيني الان ديال يو على يو، وهادشي اللي داخل تيقول بلس لانفيني. دونك عندي قاعده تقول لي الا كانت الليميت اكس يقول لانفيني ديال الان ديال يو دو اكس على يو دو اكس تعطيني صفر سي يو دو اكس كونفير بلس لانفيني، يعني هادشي اللي داخل يكون كونفير بلس لانفيني. دونك شي هادي راه تعطيني شحال؟ صفر. دونك هذه هي القيمه ديال النهايه رقم 6. دونك نتمنى عفاكم في هذا الجزء الاول تكونوا استفدتوا معنا وخدمنا شويه نهايات قاصحين على النهايات اللي خدمنا في السلسله الاولى. نتلاقاو في الجزء الثاني ان شاء الله باش نكملوا النهايات اللي بقاو لينا. وما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع صحابكم. تنشكركم على التشجيعات ديالكم وشكرا بزاف والى اللقاء.